بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. الله ما شاء الله. إن ربي لغفور الله غفور ما شاء الله. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. ما شاء الله. سبحان الله. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. الله ما شاء الله. بارك الله فيك. اللهم زد فزد ما شاء الله. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. تقبل الله. بارك الله فيك. إن شاء الله هذا كلام. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. الله ما شاء الله ما شاء الله يا قاري ما شاء الله. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. ما شاء الله. سبحان الله. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء
أحسن جميل ما شاء الله بارك الله. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر. الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. وقضي الأمر الله ما شاء الله. وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين. الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. الله ما شاء الله. نعم يا قاري ما شاء الله. الله أكبر ما شاء الله سبحان الله. أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. الله ما شاء الله ما شاء الله. فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. الله ما شاء الله ما شاء الله. فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. الله ما شاء الله ما شاء الله. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم. الله ما شاء الله سبحان الله. وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. الله استغفر الله. وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. الله سبحان الله. قيل
بسلام منا وبركات عليك وعلى سبحان الله وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. اللهم احفظنا من النار. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك. الله ما شاء الله ما شاء الله. ما كنت تعلم قومك من قبل هذا فاصبر. الله ما شاء الله. فاصبر إن العاقبة للمتقين. الله ما شاء الله. اتقوا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء الشيخ المقري ما شاء الله. جزاك الله حياك الله بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. الله ما شاء الله. لعبرة لمن يخشى.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء ما شاء الله ما شاء الله. رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها الله متاعا لكم ولأنعامكم صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاك